तुमने बातिल को मिटाया ए इमाम अहमद रजा, दीन का डंका बजाया ए इमाम अहमद रजा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वकवाइब अतराबा वकअसन दिहाक़ा, ला यस्मऊन फीहा जज़ाअन मिन रब्बिका अताअन हिसाबा। रब्बिस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा यौम यक़ूमुर रूह वल मलाइकतु सफ़्फ़न ला यतकल्लमून इल्ला मन अज़िन लहु रहमानु व क़ाल सवाबा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारक व सल्लम। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। आमिन तज़क्कुरि मज़जत दमअन जरा मिन मुक़लतिन बिदमी। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैनि व सक़लैन वल फ़रीक़ैनि मिन उर्बिन व मिन अजमी। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। या रब्बी बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मक़ासिदना। या रब्बी बिल मुस्तफ़ा
المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وبعد أحبتي في الله إخوتي في الله أعزائي المشاهدين وأعزائي الحضور، بارك الله فيكم وجمعنا وإياكم إن شاء الله على كل خير. أهلا ومرحبا بكم في هذه السلسلة التي نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا وإياكم بها. نتحدث فيها عن سيرة إمام عظيم من أئمة الهدى وأئمة الدعوة والعلم الذين كان لهم فضل في نشر الإسلام والدفاع عن عقيدته ونشر تعاليمه ونشر سنة النبي صلى الله عليه وسلم. إنه كان من مجددي علماء الهند، إنه الإمام أحمد رضا خان رحمة الله تعالى عليه ورضي الله تعالى عنه، شيخ الإسلام ومجدد الدين في قارة الهند. لنبدأ بالحديث عنه، وقبل أن نشرع به فخير ما نبتدئ حديثنا هو الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. وقال صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا، وفي رواية: أكثركم علي صلاة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الإمام أحمد رضا خان اسمه في الأصل كان محمد، وقد سمي بهذا الاسم في البداية، إلا أن جده مولانا رضا علي خان رحمة الله تعالى عليه غير اسمه فسماه بأحمد رضا، واشتهر بهذا الاسم بعد ذلك في الهند وخارجها.
ثم بعد هذا نأتي إلى مولده. أين ولد؟ ولد رضي الله تعالى عنه في يوم الاثنين في 10 من شهر شوال سنة 1272 للهجرة، الموافق 14 من شهر يونيو سنة 1856 للميلاد بمدينة بريلي. طبعا هذه المدينة بالهند، وحيث كانت ولادته هناك اشتهر اسمه بالبريلوي، فكان ينادى أو يلقب بعد ذاك بأحمد رضا خان رحمه الله تعالى ورضي الله عنه، فنسبته بريلوي إلى بلده الذي ولد فيه بريلي. وهذا كان عادة العلماء بشكل عام، حيث كانوا ينسبون إلى الأماكن التي ولدوا فيها، من أمثال سيدنا الإمام النووي رحمه الله تعالى ورضي الله عنه، شرف الدين النووي، لقبه النووي نسبة إلى قرية نوى التي تقع في بلاد الشام حيث ولد فيها، فهو ولد في هذه القرية. كذلك سيدنا الإمام السيوطي وغيره أيضا، إمام البخاري حيث ولد في بخارى، والإمام الترمذي وكثير من العلماء. إذن اشتهرت هذه العادة عند العلماء بأن يكنوا أو يلقبوا وينسبوا إلى المدن التي ولدوا فيها أو عاشوا فيها. إلى من ينتسب ومن هم أجداده رضي الله عنه؟ ينتمي الإمام أحمد رضا خان المجدد رحمه الله تعالى إلى أسرة كريمة كانت تعرف باسم برهيج، وقد اشتهرت هذه الأسرة في بلد أفغانستان بإقليم قندهار. اشتهرت هناك هذه الأسرة بما قدمته للإسلام من خدمات جليلة في شتى الميادين. ونسب الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى هو كالآتي: أحمد رضا خان ابن نقي علي خان ابن رضا علي خان ابن محمد كاظم علي بن شاه محمد أعظم بن محمد سعادة إيار خان رحمهم الله تعالى جميعا. هذا بالنسبة إلى نسبه، ولا نطيل أكثر من ذلك، ولو أن النسب يوجد فيه أيضا رجال كثر، لكن علنا نكتفي بهذا بالتعريف عن اسمه وعن ولادته وعن مدينته وعن أجداده. لكننا نود أن نتطرق للحديث عن شخصيتين فقط من نسبه، هما أقرب شخصيتين إليه، وهما اللذان كان لهما التأثير في بناء شخصية الإمام أحمد رضا خان، وكونه تأثر منهما وتعلم منهما. من هما؟ هما أبوه وجده. أما وأبوه والده فهو مولانا نقي علي خان. هذا الإمام نقي علي خان رحمه الله تعالى ولد سنة 1246 للهجرة، الموافق 1830 للميلاد، وكان من أبرز علماء الأحناف رحمه الله تعالى. وقد ورث الإمام الشيخ نقي علي خان، ورث عن والديه نور العلم والفضل، أي عن جد الإمام أحمد رضا خان، كما ورث الثروة المادية الطائلة من الأجداد. وكانت شخصية الشيخ نقي علي خان مولانا نقي علي خان رحمه الله تعالى ذات مواهب متنوعة، وقد عرف بالعلم والزهد والتقوى واتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وأخذ الطريق عن الشاه آل رسول الماهروي رحمه الله تعالى سنة 1294 للهجرة، الموافق 1879 للميلاد. وأخذ أيضا إجازة الحديث منه
ما عدا أخذ الطريقة أخذ أيضا إجازة الحديث منه، رواية الحديث. سافر للحج سنة 1295 للهجرة الموافق 1880 للميلاد، وأخذ إجازة الحديث هناك عن الشيخ أحمد بن زين دحلان المكي المعروف من علماء مكة المكرمة في ذلك الوقت، ومن غيره أيضا من علماء البلد الحرام. فكان مولانا نقي علي خان رحمه الله تعالى من العلماء الأجلاء ومن كبار المصنفين، ويعد من فقهاء الأحناف، كما أشار إلى هذا الأمر مولانا عبد الحي الحسني قائلا في كتابه نزهة الخواطر، قال محدثا عن الشيخ مولانا نقي علي خان قال: الشيخ الفقيه نقي علي خان بن رضا بن كاظم علي بن أعظم شاه بن سعادة يار الأفغاني، قال عنه: أحد الفقهاء الحنفية، أخذ الحديث عن الشيخ السيد أحمد بن زين دحلان الشافعي رحمه الله تعالى. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما زلنا في حديثنا عن والده مولانا نقي علي خان. صنف مولانا علي خان كتبا كثيرة في علوم مختلفة، وتوفي رحمة الله تعالى عليه سنة 1297 للهجرة. तूने बातिल को मिटाया